السلام عليكم، صباح الخير. كي دايرين الاخوات؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في مطبخ حلويات علي وزبده للتعليم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. سمحوا لي على هذا الغبور، كاينين الفيديوهات ولكن الاخوات باش نمونطي ونحط ما كاينش الوقت. غنحاول نمحيهم بالاخوات باش اللي سجلتها نلوحها لكم. التليفون عندي على قد الحال كما كتشوفوا. هذه الشباكيه اللي شبكوها العيالات اللي بغيتهم يخدموا معايا الشباكيه ان شاء الله هذا العام. كما كتشوفوا الاخوات، هاد الغبراني زدت واحد ال potager في الجهة الاخرى، جهة الشرجم، باش يبركوا فيها العيالات اللي خدامين معايا. والفران الاخوات كحزتو شويه، حيدتو على الباب حيت كان مزاحمنا. عندي الاخوات واحد ال commande ديال صابلي، راه كنصاوب ليها الكاوكاو. دابا درا الكاوكاو concassé طحنتو البارح، ودابا راه دخلتو الفران باش نشف ليا باش نخدم به، نكمل به الخدمة ديالي. كما كتشوفوا ال potager اللي كنسجل لكم منه راه هو هذا، غير مصوبينه غير من الحديد والعود. الجنجلان اللي خديت حتى هوايا. المهم اي حاجة دابا درتها غنشارك معكم، واخا غيكونوا الفيديوهات عشوائيين، غير المهم كنتمنى شي حاجة تفيدكم. بالنسبة للجنجلان خديتو الاخوات من درب ميلا ب 840، يعني 42 درهم. النافع جابتو لي اختي من برشيد ب 45 درهم. البسباسي، هذه واحد ال commande ديال المملحات. الحمد لله المملحات كان عليهم واحد الاقبال بزاف، داو الناس وعاودوا رجعوا وجاوني ناس اخرين الحمد لله. وليت الاخوات كنديروا في هاد الكاجيطات، ولكن راه كندفعهم ب 650 على حساب كل كيلو فيه 50 ريال ديال الكاجيطات، هذوك البوكيطات الصغار. صافي الاخوات، هذه الكاميله تاع جارتي طلعتها على حساب باش هي اللي نعود ندير فيها العسل، نعسل فيها. وهذه البرمة الكبيرة طيبت فيها العسل البارح اللي غنقلي فيه الشباكيه اليوم. هذوك الاخوات راه كانوا جوج عجنات، هذوك درتهم غير باش يتعلموا فيهم، يعني باش يسدوا ليا التشبيكه بحال التشبيكه ديالي. هذا الصالون الاخوات كنقول باقي غادا نقلي في الصالون، وباقي الان كنتشاور حيت غتبقى ليا ريحه الشباكيه بزاف في الدار. جبت الاخوات القريعه ديال الخل راه 4 دراهم الوحده، والماء الزهر راه كما تتشوفوا القرعة تاع الزهر، كنشري الزهر كنصاوبو لراسي. هذه القرفه الاخوات حتى هي جابوها لي ب 45 40 درهم، 40 درهم الكيلو. جابوها لي الاخوات وطحنوها لي وجابوها لي. الزبدة راقية، اللي كيسولوا باش غنخدم الشباكيه العام، راه غنخدمها الاخوات بالزبده راقية. هادو الاخوات ديك البوديزات ديال موطاد اللي فيهم جوج يطرو اللي تنخدم بهم مملحات، هادوك الاخوات راه كناخذهم ب 76 درهم، ماشي 760، 760. كما كتشوفوا الاخوات هذه الشباكيه اللي خدموا العيالات البارح. المهم نوريكم دابا اش غندير هذا العام. دابا بالنسبة لي انا خاصني الاخوات السيدة خصني ندفع لها واحد 10 العجنات. لمن هاد العجنات غندفعهم لجارتي، انا نعجنها وانا نطويها الطويه الاولى ونهبط لها جوج عجنات في طاوه وحده. راه مازال غنشارك معكم الفيديو وتشوفوا الطريقة. غادي تاخذهم هي تدورهم ليا في الماكينة وتقطعهم ليا بالقطعه ديال الشباكيه ودير ليا وحده على وحده وتطلعها ليا. هذه ان شاء الله الخدمة خاصها تبدا مع 8 تاع الصباح، غنعود نعجن ليها في الليل. العجنات غادي تعجنوا في الليل 5 والصباح 5، على حسب ديال 5 ديال الليل، باش هي تنوض لهم على الفجر تضل تشبك فيهم باش مع الجوج تطلعهم ليا، وما تجي فين تكون الربعه ان شاء الله تتكمل ليا الخمسة الاخرين اللي هما على الصباح. اذا تبارك الله مطلوقه، والبنات حتى هما اللي بداو تيشبكوا معايا حتى هما بانوا يديهم مطلقه، ولكن انا غادي نعاونهم من غير الا كانت عندي شي commande. المهم هما غيبداو الشباكيه على حسب ال quantité اللي حطوا لينا الناس. دابا الاخوات راه شديت les commandes ديال الناس وعرفنا شحال تبارك الله بسم الله ما شاء الله كاين الخير تبارك الله الحمد لله. وغنشرح لكم كيفاش تخدموا، كيفاش تشدوا les commandes ديالكم. وغير سمحوا لي راه كندير لكم الفيديو كنعاودو غير باش نفسر لكم. صافي الاخوات، هذه الطريقة اللي غندير، غنطلع لهم هما يشبكوا ليا. والعين الشباكيه راه هذيك ال5 كيلو الاولى راه غادي نقليها، حيت جبت المقله كبيرة تاع النحاس وعندي الكاميله تاع الحاس، يعني ما غاديش يدي ليا القليان واحد المدة كبيرة. خديت واحد الفورني الاخوات تا هو ب 5600، راه مازال غنشاركو معكم حتى هو نصوروا لكم. صافي هذه الطريقة اللي ان شاء الله اللي غادي نعتمدها. بعدا كاينه الشباكيه غادي نحيدها ان شاء الله الا بغى الله وبقيت حيه، غنحاول نحيدها في هاد ال10 ايام هذه. Les commandes ديال الناس كاملين ان شاء الله غادي نحيدها وغادي نحطها، يعني راه هذا هي الوقيته اللي غادي يبداو يديو الناس. غير كيبدا شعبان، الاول في شعبان كيبداو الناس يديو les commandes ديالهم، باش الاخوات اللي كيبيعوا على حسب، حيت حنا تنبيعوا، حنا دابا خاصنا نوجدوا الناس اللي تيبيعوا، ما كنوجدوش حنا رمضان. بزاف ديال الناس غادي يقول لك لا بديتي الشباكيه من دابا، لا حنا دابا بالنسبة ليا انا خاصني ندفع للناس اللي غادي هما يعاودوا يبيعوا، الناس اللي غادي ياخذوا من عندهم الرمضان. ما غاديش تقدري ديري واحد 300 ولا 400 ولا 500 كيلو في يومين ولا في 3 ايام. يعني الا خرجنا حنا ان شاء الله، الا قلنا حاولنا غنخرجوا ديك 30 كيلو في النهار. المهم الاخوات بقاو معنا وتبعوا الفيديوهات ديالي وديروا like والسلام.